يلا ايه ايه يلا. مين كمان يا حيوان؟ لونك وانت التاني كمان لونك مثل ديل الارض. يلا شو شقه شو مكتوب؟ ها مين اللي عم بيهددني؟ والله كسره. خلينا نفوت على البيت. الله يعني بو يلا لا بو بكون مات. يلا واحدة تانية بو. يلا واحدة ثالثة بو. خليني واحدة هاي احطب بدمه. يلا دمك سك. مرة تانية مرة تانية لا تقرب هون. شو بتحملني انا يا حيوان؟ اذا قربت علي مرة تانية نضربك قتلة ما حتى نقتله مرة تانية. يلا يلا روح حيوان. كسرت عليك. يلا يلا كيفكو؟ ايه مين هذا؟ ايه انا، ايه انا رفيقك توم. شو بدك؟ قصدي انا رفيقك. شو بدك توم؟ في ناس عم بيهددوك. حصل رفقاتي تعالوا، في ناس عم في فئران عم يضربوا توم. يا الله وينهم هدول؟ يون يون بينين. الله اكبر. تفضل تفضل، بدنا اياكم تكسرون. ها هدول. يلا روحوا. ايه يلا يلا بسم الله. ايه ايه كسروا كسروا بعض. لا شو هذا؟ ايه وتكسر هذا مبين. أح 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 شو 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 أح شو هذا؟ شلون حملهم كلهم كبهم من الباب؟ أح شو أح هدول اللي جايب لي. يلا يلا طاب طاب يا حيوان طاب.